السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنكمل مع بعض انواع البوزيشن اللي احنا اتكلمنا عليها في السي اس اس. احنا خلاص عرفنا يعني ايه بوزيشن، معناها ان انا عايزة اغير مكان الاليمنت عن الديفولت اليمنت او الديفولت بوزيشن اللي الاليمنت واخده. يعني ايه؟ اتفقنا ان احنا عندنا صفحة ال HTML دي عبارة عن زي اكنها في صفحة وورد، فعلى حسب ترتيبك انت للسطور او على حسب ترتيبك للكلام، انت لما تيجي تعرضه على البراوزر هيعرضه لك على نفس ترتيبك في الكتابة. تمام كده؟ تمام. طيب احنا لو عايزين نغير المكان دوت قلنا ايه في السي اس اس؟ ان احنا هنروح مديله حاجة اسمها بوزيشن. فاحنا اتكلمنا المرة اللي فاتت عن الستاتيك، واتكلمنا عن الريلاتيف، واتكلمنا عن الابسوليوت، وانا برضو هكتبها لكم تحت في الديسكريبشن او هيظهر لكم دلوقتي. تمام كده؟ يعني على حسب. النهارده هنكمل مع بعض انواع البوزيشن، وهنتكلم عن الفيكسد والستيكي بوزيشن. اول واحد وهو الفيكسد. حاجه كده من اسمه فيكسد، يعني حاجه ثابته، يعني معناها مهما اطلع في الصفحه مهما انزل في الصفحه هو هيبقى معاك ثابت. طيب تعالوا كده نعمل ديف، وهنديله ممكن نكتب داتا، مفيش مشكله. انا هنا عندي فايل CSS وفايل HTML، مفيهوش اي مشكله. هروح هنا في CSS ولازم احدد له الاليمنت اللي انا هحدد عليه البوزيشن، فهقول له ان الديف اللي عندي عشان هو مفيش غيره دلوقتي. تمام كده؟ بس طبعا انت في الويب سايت او في البروجكت اللي انت شغال عليه على حسب الاليمنت اللي انت عايزه هتروح واخده وهتروح كاتبه في السي اس اس. انا دلوقتي الديف دوت انا عايزاه يبقى البوزيشن بتاعه فيكسد. دلوقتي انا خليت الديف بتاعي البوزيشن بتاعه فيكسد. تعالوا كده نروح نشوف على البراوزر، مفيش اي حاجه. طب تعالوا كده ندي البادي بس هايت، علشان ايه؟ لما انزل واطلع يبان معانا. هنقول البادي الهايت بتاعه هنقول مثلا 900 بكسل. تمام كده؟ تعالوا كده نروح نشوف بقى فيه سكرول. تعالوا كده ننزل ونطلع اهو. بصوا طول ما انا نازله هو ثابت معايا فوق. طب تعالوا كده نروح نشيل، ممكن تكون انا بضحك عليكم ولا حاجه. هروح شايله هنا البوزيشن فيكسد. تعالوا كده اهو، بصوا عشان انا هو نازله بالسكرول. بص هطلع الاقيه فوق، هنزل مش هينزل معايا. طب هفعل تاني البوزيشن فيكسد اهو، طلع معايا ونزل. طول ما انا طالعه ونازله هو اوريدي ثابت. تعالوا كده نشيل الكتابه دي ونخليه بالكلر. تمام كده؟ هروح رايحه هنا هقوله ان الويتس بتاعك 500 بكسل والهايت 200 بكسل، وهنقوله ان انت الباك جراوند بتاعتك احمر. تمام تمام اهو ظهر معانا. بص طول ما انا نازله هو ثابت معايا. تمام. طيب انا حاليا دلوقتي لو انا عايزه اغير مكانه، هو خلاص هو بوزيشن فيكسد، هو خد لي ان هو بدأ لي من اول الصفحه من على الشمال واول الصفحه من فوق. تمام. طيب لو انا عايزه اغير مكانه، انا عايزاه مثلا يبقى تحت او فوق بس يبدأ من على اليمين، هنعملها ازاي؟ البوزيشن فيكسد لازم تديله قيمتين، قيمه على الواي اكسس وقيمه على الاكس اكسس، زي ما كنا بنعمل مع البوزيشن ابسوليوت. فانا هقول له مثلا القيمه اللي على الواي اكسس اللي هي توب وبوتوم، فانا مثلا هقول له ان انا عايزه التوب بتاعي مثلا يبقى بعد 100 بكسل. تمام كده؟ واللي على الاكس اكسس اما هنديله رايت او ليفت، فانا هخليه ان هو يجي على الرايت وهيبقى من 40 بكسل. تمام كده؟ تعالوا نروح نشوف اهو. بصوا اتنقل طول ما انا ماشيه. بصوا هو ثابت معايا في المكان اللي انا مثبتاه فيه ده. طيب تعالوا كده نصغره شويه علشان يبقى ايه الموضوع اظرف. هنخليه مربع رفيع وصغير 50 في 50. تمام اهو. بصوا طول ما انا نازله هو ثابت خلاص، هو لزق. الفيكسد بتقوله ان انت تبقى فيكسد في مكان معين، ولازم تديله قيمه على الواي اكسس ولازم تديله قيمه على الاكس اكسس علشان يعرف هو هيثبت فين. تمام كده؟ تمام. طيب احنا لو خدنا بالنا هو باي ديفولت عملها لي ايه؟
هو بيبقى ثابت معاك بالنسبه للفيو بورد، يعني على حسب بدايه الصفحه عندك هو بيبتدي، يعني هو مالهوش علاقه بالبيرنت بتاعه ولا حاجه. لا، هو لو ديف جوه ديف جوه ديف هو مالوش علاقه بالبيرنت. هو انت اول لما هتديله فيكسد هو خلاص هو بقى ثابت بالنسبه للشاشه ككل، مالوش علاقه باي حاجه تانية. طيب انا لو عايزه اعمل ان هو يبقى فيكسد بس مش للشاشه ككل، انا عايزه مثلا عندي كذا ديف وعايزاه يبقى سكرول بس في حدود الديف بتاعه البيرنت، هنعملها ازاي؟ ده بقى راح موفر لنا حاجه اسمها بوزيشن ستيكي عشان يحلوا لنا المشكله دي. ان احنا لو انتوا عايزين في مثلا بيرنت معين وفي ديف، لا انتوا عايزين خلاص الديف دوت هو اللي يبقى فيكسد بالنسبه لديف معين، يبقى ساعتها هتستخدم البوزيشن ستيكي. طب تعالوا كده نعملها. هروح رايحه هنا مثلا الديف، هنقول ان هو مثلا الويتس بتاعه 100%، هنقول الويتس بتاعه 100%، والهايت بتاعه هنقول 500 بكسل، تمام، عشان ده البيرنت. وهنشيل بقى البوزيشن فيكسد دي، وهنشيل برضو التوب والرايت علشان ده اللي هيبقى البيرنت اللي شايل لنا الديف التاني اللي احنا عايزينه يتحرك. وهروح رايحه هقول له مثلا باراجراف، تمام كده، باراجراف هنقول مثلا اي حاجه فيه، هنكتب مثلا اي داتا كده، تمام كده. انا عايزه الباراجراف دوت طول ما انا طالعه ونازله في الديف دوت يبقى ثابت معايا. بصوا هو ده كده خلاص مفيش اي حاجه ثابته معايا، لا انا عايزه ده يبقى ثابت بالنسبه للاحمر الكبير ده، تمام. هنعملها ازاي؟ هروح رايحه هنا وهقول ان البي البوزيشن بتاعك ستيكي. طيب البوزيشن ستيكي ده لازم نحدد له ايه؟ لازم برضو نحدد له قيمه على الاكس اكسس والواي اكسس. خدوها بيولوجيك كده، انتوا طالما بتغيروا ديفولت بوزيشن بالنسبه لاليمنت يبقى ساعتها انتوا لازم تحددوا له انتوا عايزينه يبقى فين في الصفحه. يعني انتوا خلاص غيرتوا مكانه فانت لازم تحدد له. فاحنا بنحددها له ازاي؟ باستخدام قيمه من الواي اكسس اللي هي التوب او البوتوم، او قيمه من الاكس اكسس او اللي هي الرايت او الليفت، تمام كده. تمام، يعني هنا كده البي هقول له ان انت التوب مثلا 50 بكسل. دلوقتي انا عندي البوزيشن ستيكي، تمام، هديله التوب 50 بكسل اهو، راح نازل لي 50 بكسل. تعالوا كده بقى لما نعمل سكرول، بصوا اهو، بصوا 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 بصوا، مش هيخرج بقى بره الديف الاحمر. يعني بصوا انا هنزل خلاص كده الديف الاحمر اختفى معايا وهو كمان اختفى. بص لما هاجي ارجع يجي عند مكانه اللي انا محدده له ومش هيطلع بره. يبقى ده كده ميزه الستيكي، علشان كنا بنواجه مشكله كبيره جدا ان احنا مش عايزين يبقى ديف معين فيكسد بالنسبه للشاشه ككل. يعني احنا لو عملناها فيكسد، تعالوا كده نبدل الستيكي دي لفيكسد، تمام كده. بصوا تعالوا كده ننزل، بصوا هو هينزل وهيخرج بره الاحمر، لا احنا ما كناش عايزين كده. فراح حللنا المشكله دي ان احنا نستخدم الستيكي. طول ما انا نازله هو هيبقى فيكسد بالنسبه للبيرنت بتاعه. بصوا اهو خلاص كده هو واقف على نهايه البيرنت بتاعه، هيوصل للنقطه اللي هو بدأ منها ويروح واقف، تمام كده. يبقى ده كده الفرق بين البوزيشن فيكسد والبوزيشن ستيكي، تمام كده. الفيديو سهل وبسيط وما فيهوش اي مشكله. لو حد عنده اي كومنتس ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.